نادر سلامتك. مرحبا حكيم، الله يسلمك حبيبي. شو خبرني، عملوا لي معك ضيقة نفس. حس عبقة على صدري حكيم. عبقة، خليني افحصك. قلبك مش هون. وين بده يكون؟ قلبك على اليمين. عم تمزح. نط على الشمال، اجا نط على اليمين. شو عم تحكي؟ قلبك عم بيلعبني، يمين شمال يمين شمال. شو الحل حكيم؟ الحل انه تطلع عندي نهار ثلاثة على العيادة بهيدا حكي لحتى نشوف شو بدنا نعمل بقلبك وبقلوب النسوان. إذا هيك ماشي حكيم. هيدا حكي مع عادل كرم، الثلاثة 9:45 على الMTV. انت بطل حبيبي. سلامته. قلبي على اليمين كل ما انت على يميني.